عسلامة. الله يسلمك. شنو احوالك؟ الحمد لله. منين جيتنا اليوم؟ جينا من الجزائر. مرحبا مسيو. يسلمك. زيري زيد. جزائري voilà. باهي، سؤالنا لليوم راجلك. هي راجلي. وهذه مرتك. باهي، سؤالنا اليوم: شنو الحاجات اللي خليك تتنرفز منه؟ هو يجي ديما ثقيل بزاف. انايا شغل نحب نزرب في حوايجي. هيك، mais هو لا، يروح بالعقل برك. نقولوا احنا يقتلك بالدم البارد هكيكا. هي انا nervée ولا والله. وانتي مسيو، شنو الحاجات اللي تخليك تتنرفز منها؟ نرفز حاجة قليل، حاجة صغيرة هكذاك تنرفز. Déjà دركا كي جينا من الهيه وراهم مرة قلت لهم راهم من تحت، قال لي لا لا، راحوا راحوا. قلت له ما تخلخيش، زعفت، سقسات البوليس، سقسات. قداش عندكم مع بعضكم؟ عندنا 6 شهور، بصح la relation تاعنا دامت 3 سنين قبل ما شاء الزواج. الله، الله ما شاء الله. يسلمك. يعني مازلت عروسه جديده. اي، مازالني عروسه جديده. جاية لهنا تويكا تحوس في تونس، صح؟ ايه، جينا نحوسوا في تونس. تحوس في تونس. كيفاش عرفتوا على بعضكم؟ والله histoire كبيره. احكي لنا. والله تعرفنا يعني في فيسبوك، يعني cousin تاعو اللي درنا affaire. وحكينا شوية في فيسبوك ومن بعد تلاقينا، ما تعرفنا على بعض. قداش ديمت العلاقة على الفيسبوك؟ دامت هيك 2 mois، 4 mois، بعد تعرفنا face à face. باهي. اليوم نجم نقولوا اللي مواقع التواصل الاجتماعي كيف ما هي ايجابية كيف ما هي سلبيه. ايه صح، بصح قبل ما نهضروا في الفيسبوك كان يعرفني هو، شغل ولد اخوه كان يعرفني parce que جينا في واحد البلدة كيف كيف. ايه. باهي. شنو هو الحاجة اللي جذبتك ليها؟ ها هي حلوه، عندها قلبها بيض. تنرفز شويه، mais عندها قلبها بيض، حنينه بزاف. هذيك هي خلاتني حاجة اللي تخليني قاعد تجبدني ليها. اول ما حكيت معها على الفيسبوك قلت هذه هي المراة اللي انا لوج عليها؟ اه، قلت هذه ما لازمش نراتيها. شنو تحب تقول لها؟ نقول لها باللي راني نحبك بزاف وراني ديما نعشق فيك وما نقدرش نسمح فيك. وانت مدام ماكش مصدقه، اول مرة يقول يا والله عينيها دمعت، عينيها دمعت. والله يعني حاسه، نحس بالحب تاعو، نحس باللي parce que même هو حنين بزاف ويدير رغباتي، ما نكذبش عليك، اي حاجة نطلبها يلبيها و علاش تبكي مدام؟ بالفرحه اكيد، هذا بكاء الفرح صح. ما نبكيوش برك في ايامات الحزن، نبكيو من الفرح des fois كي je sais pas، je trouve pas les mots à dire sincèrement. الله ربي يهنيك. ان شاء الله، ميرسي. يستحق تعنيقه، نتصور يستحق تعنيقه تويكا. والله تحب بزاف، صح صح، نقولها قدام الجمهور بلي راجل نحبه بزاف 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 بزاف، والله نعشق فيه. ونتصورك تحب ولد عم وزيد على خاطر هو اللي عارفك بيه. Dédicace يانيس سينيغ، merci beaucoup beaucoup ميرد خمد l'affaire نقد المولود et ça me fait plaisir. À la prochaine ان شاء الله. ان شاء الله ربي يهنيكم.